انا ما كنتش باغي نخرج. كون كان الخبر خارج غير من داك le compte انستغرام، حيت هذاك le compte انستغرام ما عنديش مشكل انا فيه، يكتب اللي يكتب. كون طعنوا في الشخصية ديالي ما غادي نزيدهم الخير، حسبي الله ونعم الوكيل. اللي خلاني كنتردد وبقيت كنتردد حتى قررت الخروج هو منين شفت انا بالله راه c'est le vrai compte ديال ياسين اللي كاتب هذيك الكتبه. ماشي le choc، حسيت بزنزال وسط القلب ديالي. اقسم بالله العلي العظيم اللي حسيت بزنزال وسط القلب ديالي فاش قريت هذوك les phrases، كيفاش كيقول بالله راه مشينا للسوق، alors que les bagues ديالي انا ما كيتكونترولاوش في السوق. انا خبير مجوهرات محلف ومعترف لدى الدولة الفرنسيه، الخبير الوحيد المغربي اللي معترف لدى الدولة الفرنسيه. من بعد راه غادي تشوفوا les diplômes وغادي تشوفوا les bagues ديالي و les pierres ديالي ما كيتختبروش في اي بلاصه، سواء كان ياقوت، زمرد، الماس. الماس يقدر يتختبر عند الذهيبيه اللي كاينين في الجمعية ديال المجوهراتين المغربيين اللي كنتعرفوا بيناتنا وحنا عائلة وحده. علاش عثمان، فهمتيني، باغي يدوز ديك الرساله؟ وفين ما كيخرج كيدوز ديك الرسالة بهذيك التلقائيه، وكيوصل ديك الرساله، ومنين كتخرج من القلب ديالو صريحه كتوصل للناس، الحمد لله. وانا ديما كنشوف les commentaires كنحس بديك الرسالة ديالي وصلات. وشنو هي الرسالة ديالي؟ هي بغيت ندير واحد نربط واحد الصلة، ماشي بغيت انا ندير هذه الحاجه، انا بغيت غير ندوز رسالة اللي كتنتمي لهاد المسالة هذه اللي بغيت نربط واحد الصلة بين الفقير وشي مسائل اللي ديما الفقير كان كيتصورهم بعاد عليه، ما كيقدرش يفكر فيهم، بحال le diamant. انا اش بغيت نقول؟ علاش بغيت ندوز هذه الرساله؟ بغيت نقول بالله الفقير بالله راه ربي خلقك وكرمك انسان، فهمتيني، لا فرق بين عربي ولا عجمي الا بالتقوى. Genre حنا كلنا بحال بحال، وراه الانسان خلقه الله كيف ما سبق لي قلت في واحد الاستجواب قبل، الانسان تخلق وتكرم على اي حاجة في الدنيا، فهمتيني. راه الملائكة وطلب منهم الله سبحانه وتعالى يسجدوا لادم. donc كنبغي نقول حتى ذاك الفقير راه diamant مهما وصل الثمن ديالو، مهما وصلت هذا ديالها، كنقدر نجي انا ونجبد une pièce au pif من المحل، من les vitrines ديالي، واللي كنلقاها مناسبة لذاك الانسان ولا ذاك le couple اللي غنمشي عنده ونهديها ديالي، ونقول ليه داك ال diamant اللي كان كيبان لك شي حاجة راه نجيبو لك وغتلبسو. une fois غادي تلبسو راه غادي ما غتحسش بشي تغيير وما غتزيد حتى حاجه، ما غتمشي، ما غتطلع، ما غتهبط، ما والو. غتحس ب diamant، c'est un plaisir، c'est واحد الحالة نفسية زوينة اللي كتحس براسك لابس الالماس، ولكن كيبقى الماس. اللي ضرني في قلبي بزاف هو انه اقسم بالله العلي العظيم ياسين وسهام ترجيت فيهم ماشي الخير. عرفتي كيفاش ديك القصة ماشي اثرت فيا انا، كاع القصص اثروا فيا. قصة دازت خدلاتني، جات هذه القصة هذه عاوتاني معهم. هادو هما اللي ما كنتش كنتصور نهائيا غادي نعيش هذا الامر معاهم. انت قلتي لنا انك انت خبير وماشي اي واحد يقدر expertiser. ماشي اي واحد، كاينين ناس معدودين على رؤوس الاصابع في بلدنا الحبيب، معدودين على رؤوس الاصابع اللي يقدروا اكسبرتيزيو هذيك الخاتم، ياك. والياقوته اللي كانت في هذيك الخاتم اختها هي هذه، كانوا جوج شريتهم pour deux boucles، deux bouche-trous en saphir. غادي نسكسبرتيزيها لكم ونوريكم الفرق بين الحجر الكريم والفرق بين غندير لكم un test basique اللي غيفهموا كلشي بين الحجر الكريم وبين الحجر اللي ماشي كريم، اللي كيكون هاد الذهب مع الزيركون هو هذا، ياك. كيكونوا الزيركون كيقدروا يكون في الالوان. هذه هي الياقوته اختها، اقسم بالله العلي العظيم الا اختها هذه، اختها وحده محطوطة في الخاتم ديال ياسين وسهام وحده بقات هنايا. واش تقدر ترفع التحدي على ال couple ديال ياسين وسهام؟ ماشي غنرفع التحدي. باش نعاودو نكسبرتيزيو هذاك. ماشي غنرفع التحدي، ودابا نبقى معاك تيجي وانا يشدوا الطريق من مراكش يجي. واش انا شيء لا شيء ما كيدخلش للعقل. انا غنخرج امام الملاء وغنقول بالله رديت واحد الخاتم اللي هي فيها ياقوته زرقاء صغيرة وفي الجناب ديالها diamant الذهب ديالها وما غتكونش ذهب. مع من كندير الحيله؟ مع الشعب. راني درت الحيلة مع الشعب، الحيلة ما غنديرهاش مع الله سبحانه وتعالى. هادي c'était le petit saphir اللي بحال اللي في الخاتم ديال سهام، la même، كانوا جوج. كنت غنديرهم des bouche-trous. ياقوته غندير لكم le test بين غنوريكم un test اللي غيفهموا كلشي ديال la conductibilité thermique، اللي غادي يفهموا كلشي ديال le vrai saphir et le vrai diamant et les fausses، ديال ال vrai، ديال الحق، ديال الياقوت الحقيقي وديال الالماس الحقيقي وديال الزيركون اللي كيكون في الذهب ديال بصح، ولكن تيكون احجار اللي ماشي vrai. هذا زيركون، ذهب عادي. هذه ياقوته اللي بحال كانت في الخاتم ديال سهام، وهذا ال diamant. هذا الخاتم اللي كان تعطى في الخرجه الاولى، في المبادرة الاولى، وكنت انا مازال زدت فيه des diamants في الجناب. هنا les simples وهنا les diamants الوسط. هذا تا هو غنديرو ليه le test ما بين le vrai diamant et le zircon. الياقوته غادي نبداو le test ديالو. ها الياقوته ديال بصح، ها هي ديك الساعة كترياجي ب la conductibilité thermique. شوف ماشي، هاي c'est la réaction، le diamant، ها la réaction ديالو. شي ال zircon faux، شوفي معايا. ما كاين حتى réaction. كنظن بلي راه كاينه الكفاية في هاد le test اللي درت. هاد la bague كنت عطيت بحال لداك le couple ديال القصار، كانوا جاو على غفلة وما كنتش مستعد ديك الساعه. عطيت diamant، عطيتهم une bague تكتب لا diamant ولا والو. كنت باغي نكذب، كون راه هي درت هاد diamant. قلت لهم راه تا القصار خداو ال diamant. ديك الساعة جاو على غفلة وما كنتش مستعد نعطي ديك الساعة ال diamant. جاو هما اللي قصدوني، قصدني واحد السيد اللي كان معاهم وما قدرتش نردهم. خداو une bague de mariage اللي هي بالذهب والحجر عادي. فاش كيكون ال diamant راه كيكون ال diamant. ونزيدك فوق هذا الشيء، ال diamant c'est des qualités. الحمد لله، وهذه حقيقه، ال diamant اللي كنحط انا في les bijoux ديالي، حيت انا ماكشي ما عنديش سلعه كثيره، عندي quelques bijoux، حيت كنخدم comme artiste، كندير فيه la meilleure qualité ديال les diamants، l'une des meilleures couleurs et l'une des meilleures puretés، VVS1 F couleur. هذا diplôme d'université de gemmologie، le DUG، اللي كان الاب الروحي ديالي الاول فيه هو عز الدين المسطاري، كنوجد ليه التحيه. هذا انسان من الخبراء الكبار ديال الالماس وديال الاحجار الكريمة في المغرب. هو اللي ماشي تبناني، عاونني مع الوالدين ديالي باش وصلت انا لفرنسا وقريت، وبعد شقاء طويل من 2003 الى 2009 عاد خديت le diplôme، اللي كاين واحد في المغرب معترف به، معترف، خبير الماس واحجار كريمة معترف لدى الدولة الفرنسيه، République française، université de Nantes. عام غير باش يتسينا من عند في le ministère ديال l'éducation nationale في فرنسا، حيت ديبلوم ديال الدوله. هنا هذه الصورة ديال الاطروحه ديالي بجنب اكبر الخبراء ديال الاحجار الكريمة في سويسرا، فرنسا، ايمانويل فريتش، برنار لاني، الله يذكرهم بخير. رسالتي لحمزة mon bébé هو انني انا بعيد كل البعد على هذا الشيء هذا، بعيد بزاف. انا خرجت لتلبية رسالة وباش ندوز واحد الرسالة نبيلة ونربط الاتصال بين الفقراء والحوايج اللي ديال الاغنياء، وباش نبين لهم ونزيد ونعطيهم كرامة اكثر من باش ما يبقى. كاينين الفقراء اللي تيحسوا بالحقره، كدي ليه ال diamant كتقول ليه راه بحالي بحالك، ال diamant تقدر يكتبوا لك الله غتلبسو. انا بعيد، وهذا الشيء اللي كيديروا هاد الناس اللي منهم هاد حمزة mon bébé، اقسم بالله العلي العظيم وحسبي الله ونعم الوكيل واللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اما غيدوزوا لهم الله طريف. اقسم بالله العلي العظيم يمهل ولا يهمل، وحق الله العظيم بكل صراحه، حيت كيهضروا في اعراض الناس، واخا يكون بنادم كما كان وشنو ما دار، ربي تيبغي السترة. اذا ابتليتم فاستتروا، ومن تستر على مسلم ستره الله يوم القيامه. واخا يكون شنو ما دار، ربي ما عرفت شنو العبد كيكون كيدير وكيجي وكيغطيه بالحجاب ديالو، وانت وتجي وتبدا تفضح اللي داير الحاجة وتكذب على اللي ما دايرهاش. اقسم بالله ما غدوز لهم طريفه، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. ومن المحل ديالي كنقول هذا الدعاء، وان شاء الله يستجبوا لي الله، وما غنعير حتى واحد وما غنجبد حتى واحد، وانا بعيد على هادشي.